بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هنتكلم على موضوع هام جدا، وهي ايه العلامات اللي بتخبرك ان انت عندك مشكله في الكبد. لو انت الموضوع ده يهمك هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. الحقيقه انا فكره الفيديو ده جات لي ان انا الحقيقه بيجي ساعات فيديوهات كده على اليوتيوب، فتصفح لقيت فيديو من احدى البرامج، واحده بتتكلم غير متخصصه، تتكلم على علامات اللي ممكن تظهر على بني ادم تقول له ان هو عنده كبد. الحقيقه يعني انا اللي اتخضيت. ليه؟ يعني اللي يشوف كده، يعني لو اي واحد سمع الفيديو كل واحد هيشك ان هو عنده الكبد. فالموضوع ليس بهذه السهوله وهذه البساطه. طيب، احنا طبعا اللي متابع معانا هيعرف ان احنا بنشتغل دايما بشكل منظم وشكل اكاديمي. ما ينفعش اطلق الموضوع على عواهنه كده واقول الاعراض اللي لو ظهرت عليا يبقى انا عندي الكبد. هو الكبد ده مش حاجه واحده، احنا لازم نقسم امراض الكبد الى حاجتين كبار. في الاول الالتهاب الحاد في الكبد، وفي الالتهاب المزمن في الكبد. وانا الحقيقه كنت عملت فيديوهين هيظهروا لكم دلوقتي عن الالتهاب الحاد وعن الالتهاب المزمن. طيب، هنبدا مراجعه سريعه. ايه الاعراض اللي لو ظهرت عليا ممكن اشك ان انا عندي التهاب حاد في الكبد؟ اول حاجه طبعا بيبدا بفقدان شهيه، احساس بالغثيان، قيء، ممكن مع ارتفاع بسيط في درجه الحراره. بعد شويه تختفي الاعراض دي ويبتدي يحصل ان لون البول يبقى لون الشاي، يبقى غامق، ونلاقي في اصفرار يحصل في بياض العين في الجسم. دي اسمها اعراض الالتهاب الحاد في الكبد. هو ده الكلام اللي اتقال، تمام؟ مش كل واحد رجع يبقى عنده التهاب حاد في الكبد. هو ما ينفعش اطلع في التلفزيون ويقول الكلام ده. مش كل واحد جاله شويه حراره يبقى عنده التهاب حاد في الكبد. ده لازم تبقى مجموعه اعراض زي ما انتم شايفين كده مرتبطه ببعض. الالتهاب المزمن في الكبد ومرورا لغايه ما نوصل لتليف الكبد. العين ده يشتكي من ايه؟ ممكن نمره واحد ما يشتكيش من اي حاجه خالص، ويكتشف بالصدفه. رايح يا الدكتور عشان شويه الم بتاع قولون عصبي، الدكتور كويس شاطر عنده سونار، بص عليه قال له انت عندك مشكله في الكبد. او مسافر في اي حته وهو بيعمل التحاليل التشيك اب بتاع السفر، لقى ان عنده التهابات الكبد او لقى عنده فيروس وكده. ده الحقيقه السيناريو اللي هو بيبقى موجود في اكتر من 70-80% من الحالات. او انه يبتدي يشعر باعراض، والاعراض دي زي ما احنا قلنا في ناس ما بتحسش باي حاجه او ناس بتحس باعراض. الاعراض دي ممكن تلاقي خمول وكسل دائم، مش قادر يعمل اي مجهود. وعلى فكره برضه نفس الكلام هقوله تاني، مش كل واحد عنده خمول وكسل يبقى عنده كبد. في حاجات تانية ممكن تعمل خمول وكسل زي فقر الدم اللي هو الانيميا، زي نقص هرمون الغده الدرقيه. لكن بيفضل برضه الخمول والكسل ده من اعراض الكبد. لازم اطمن على وظائف الكبد لما يبقى عندي الحاجات دي باستمرار. برضه من الحاجات المهمه ان انا يبقى عندي الم في اعلى الجانب الايمن من البطن اللي هي منطقه الكبد. وده طبعا ممكن يحصل لو البني ادم عنده تضخم في الكبد لاي سبب من الاسباب، سواء دهون على الكبد او التهاب مزمن على الكبد لاي سبب من الاسباب، وحصل تضخم في الكبد. ممكن يشعر يحس ان يقول لك انا عندي طوبه في الحته دي يا دكتور، عندي طوبه في الجنب اليمين ده فوق ده. لكن برضه ارجع اقول تاني، مش كل واحد عنده وجع في المنطقه دي هيبقى عنده كبد، لان المنطقه دي فيها حاجات تانية غير الكبد. يعني ممكن يبقى عنده قولون عصبي، ممكن يبقى عنده المراره، الحاجات دي برضه كلها موجوده في المكان ده. لكن برضو لما حاجه زي دي موجوده اطمن على وظائف الكبد، مش هيخسر حاجه. لما الامور تتطور شويه يبتدي بقى المريض يشتكي من ايه؟ يشتكي من تورم في القدمين. ممكن يشتكي ان هو بيجيله كدمات مع اي خبطه. ده مش الطبيعي اي واحد يتخبط، مش طبيعي ان هو يجيله كدمه مع اي خبطه. فلو لقيت ان جسمك بيعمل كدمات مع اي خبطه لازم تطمن على وظائف الكبد. برضه ارجع اقول تاني، مش اي تورم في القدمين يبقى معناه ان عندك كبد. لا، في حاجات تانية بتعمل تورم في القدمين، زي ما انا برضه عملت حلقه قبل كده عن اسباب تورم القدمين، هسيب لكم الرابط بتاعها فوق شوف تسمعوها وتشوفوها. طيب، تطور الموضوع اكتر ممكن البني ادم ده يبتدي يخش يلاقي حجم بطنه اتفخ زياده عن اللزوم، اللي هو بنقول عليه الاستسقاء. ممكن تلاقي ان لون البول دايما بقى غامق مش الطبيعي بتاعك. بياض العين، ناس بتقول لك دايما خد بالك انت عينيك مصفره، دي كلها علامات. ممكن وانت بتحسس على بطنك كده لقيت ان في جزء ناشف كده تحت الضلوع،
لكن في حاجه زي مكلكعه كده لازم برضه تشك ان الكبد بالذات لو في الناحيه اليمين او في الوسط او في النص او حتى في الناحيه الشمال لو ده طحال، لازم برضه اروح للدكتور يبص عليا ويعمل لي سونار ويطمني. ايه تاني؟ لو الموضوع بقى تطور اكتر زي البني ادم وظائف الكبد تسوء مع التليف، ابتدى يخش في مرحله ما قبل الغيبوبه الكبديه، تلاقي دايما بني ادم ريحه بقه مش حلوه، انه عليه رائحه التفاح المعطب. برضه مش اي واحد ريحه بقه وحشه يبقى عنده كبد. انا عملت حلقه عن اسباب تغير رائحه الفم، هيطلع لكم الرابط بتاعها. ممكن تلاقي بقى رعشه في الايدين، اول ما يمسك اي حاجه تقع من ايده، متوه كده. دي كلها اعراض تدل ان في مشكله في الكبد. في حاجات تانية برضو مهمه ممكن الواحد البني ادم يلاحظها. بص على كف ايدك، لو كف ايدك كله محمر من اطرافه داير وفي النص مبيض، هوريك الصوره بتاعتها تظهر لكم دلوقتي، دي من ضمن العلامات الاصابه بامراض الكبد المزمنه. لو انا عندي بقى اي حاجه من الحاجات اللي انا قلت عليها دي وقلقان وعايز اطمن وخايف اروح للدكتور او ما عنديش وقت اروح للدكتور، ايه الحاجات اللي تطمني؟ اول حاجه وظائف الكبد. اعمل وظائف الكبد كامله. وظائف الكبد مش انزيمات الكبد، انزيمات الكبد جزء منها اللي هي الصفرة، انزيمات، نسبه الزلال، دي مهمه قوي. نعمل كمان اللي هو تحليل البروثرومبين اللي هو بتاع السيوله، ده مهم. الخمسه دول عليها وظائف الكبد، اسمها وظائف الكبد. ونعمل معاها برضو تحليل فيروسات، فيروس بي، فيروس سي، ونعمل موجات صوتيه على البطن نطمن. لو عملنا الحاجات دي وطلعت كويسه نطمن نسبه كبيره جدا ان الكبد بتاعنا سليم. يبقى هو ده الكلام يا جماعه اللي يتقال، ما نطلعش نقول الكلام ده كده وننشره والناس تترعب، لا. كل حاجه من الحاجات دي ممكن يعملها الكبد وممكن يعملها حاجات تانية غير الكبد، حط في دماغك الكلام ده. تمام؟ اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم. لو عجبكم طبعا تعملوا لايك، تشيروه مع اصدقائكم، لان كل ما بتعمل لايك للفيديو تدي رساله لليوتيوب ان احنا بنعمل حاجه مفيده، ارجوكم انشروا. يلا هشوفكم في حلقه قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.